الحمد لله، جينا عازمين نشوفوا في اللقب، ما نشوفوش الجروبات، حقاش كما كتشوف المغرب راه تطور، ولينا عالميا. اذا حنايا ولا كلشي كيفكر لينا، وكما كتشاهدوا معنا هذا ال groupe حنا ما جانا صعيب. اذا حنا المغرب، وان شاء الله حنا ما كنشوفوش غير 6 points باش نتكاليفاو، انما كنمشيو لل finale ونهزوا la coupe ان شاء الله، حقاش المغرب ولا معروف ب les finales وب les coupes ان شاء الله. كما كتشاهد معنا كاع الدراري ان شاء الله، كاين اللي titulaire، اللي ماشي titulaire، كلشي حاط معنا الرجل ديالو. الدراري تقاتلوا، داروا داكشي اللي عليهم، درنا التعليمات ديال ال coach، ربي ما خيبنا. آه، هذا هو الكلام الصح. نعم، هذه هي روح الانتصار التي يجب أن تغرس في نفوس اللاعبين. برافو لهذا الشاب على كلماته القوية والمؤثرة. المنتخب المغربي عليه أن يرفع سقف الطموح وينظر مباشرة إلى اللقب، ولم لا؟ فكل الظروف مواتية لصناعة كأس عالم تاريخية والذهاب أبعد مما حققه الكبار في قطر. هنيئا للمغرب بهذا الجيل الطموح، وبحول الله القادم أجمل ومليء بالتألق والإنجازات.